الفيديو اللي كيتسناوه كلشي وكيتسناوه حتى الجنون. الجنون دوزوا ليه هادي، نتلقي هذا الفيديو والناس مرتاح. عمر داوود يعاود. والدراري التحذير، اللي عنده قل من 13 عام. كيفاش 13 عام؟ 13 عام حتى هما غادي يخافوا. شوف اللي عندهم من قل 15 عام، من قل 15 عام راه فهمتي بنادم كبير ناضج كذا هذه اللعيبات. وبلا ما نطول عليكم غادي نبداو القصة. في واحد البلاصة في امريكا واحد خونا غادي يكون هز معاه العائلة. بعدا ماشي تسمعتوا قصة تقولوا هذه القصة، هادشي راه واقع يا الدراري، راه عاودني هادشي راه حقيقة. خونا غادي يكون داي مع العائلة ومسافر في النصايص الليل، راكم عارفين، شاد السون. وبعدا الكاميرا عنده في الطوموبيل كتصور كل شيء. ودابا المصيبة الكحله، الكاميرا غادي تشد واحد اللقطة، وماشي الكاميرا بوحديتها، حتى هو غادي يشوف هذيك اللقطة. وركزوا معايا في هذا الفيديو وغادي تشوفوا شنو شاف. شوفها شو ولا ما شفتوش، غادي نبطئ لكم الفيديو باش تزيدوا تشوفوا، ولا شفتوا ما عليكم تقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصافي. المصيبة ها شفتوا اللقطة، هاد السيد مني وصل قال لهم الحمد لله، قال لهم ما فيقتش انا ولادي مني شفت داك الشيء، بدا الحمد لله مني وصلت على خير وكذا وهادي، قال لهم هذاك الشيء اللي بغينا. بدا هاد السيد حاليا مازال عايش وكذا وهادي، فهمتي الوليدات ديالو كبروا وكذا وهادي، ومازال كيشوفوا هاد اللقطة. ندوزو اللقطة الثانية، وهذه واحد المدربه ديال دوك الراقصات اللي كيكونوا حدا هاد الكوايريه. هاد الكوايريه ما عرفتش سميت مهم واش البولين كذا هادي، تتصحوا لي نتوما بعدا ما علينا. قالت لك كانت كتصور التلاميذ ديالها، ومني جات تراجع هذاك الفيديو شافت فيه واحد اللقطة اللي غريبة بزاف. هاد اللقطة الدراري هي كتصور التلاميذ، شوف فين كاين الضو، شو داكشي اللي داز، ما شفتوش. نوليو نعاودو ونتقلو. شوف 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 فين كاين الضو، فين كاين الضو الدراري، ركزوا فين كاين الضو. قالت لك بعدا هاد اللقطة راه وصلت للعالمية عندهم، فهمتي، بعدا ما عندهم ما يديروا هذوك الجنون. شنو تزايد معاهم بالهضره راه يجي سمك امك يطيرك ولا يعوقك، فهمتي ال plan. اذا احترموا الجنون وخليهم يلعبوا في خاطرهم في ال gazon. ها هي فين كتصورهم، ها الجن داز محداهم، ما عليك غير تقول اعوذ بالله بالشيطان الرجيم، ولا تقول له ولا دير عين ميكا، فهمتي، ما تزايدش معاهم بالهضره باش ما يحمقوش امك وصافي. ندوزو للقطه الثانية، وهذا واحد السيد يوتيوبر تا هو، بعدا انا كنسميه اغبى واحد. علاش؟ واحد الدار الناس كيقولوا له راه مسكونة وكينوضوا فيها الارواح وكينوضوا فيها الجنون مسعورين، وهو تحداهم قال لهم والله تندخل ليها ونصور هذاك الشيء، الا كان شي جن غادي تشدوا الكاميرا، وغادي يمشي لتما وغادي يبقى يصور حتى غادي تفاجئوا شنو غادي يصور. انتم الدراري غادي كيصور كذا من تحت المطربات، كيشوف الاثار واش كاين شي جن خلى شي اثار. واش هذا حمق الدراري؟ واش هذا باغي يحمقني ولا شنو؟ واش كاين شي جن كيخلي شي اثار؟ بعدا غادي يبقى حتى النصيص ديال الليل ويطفي الضو ويبقى يشعل الضو، فهمتي، بغى يسعرهم ديال بصح، بغى يقول لهم انا كنتحداكم الجنون، بينوا لي شني في جهدكم، انا كبير، بغي عوقوني ديروا لي شي حاجة كذا هادي، فهمتي. بقى كيتحداهم وكذا وهادي وكيسبهم. بعدا دبر عليها تدبيره كحلة. هنا فين بقى يصور السرجم، وشوف وشني غادي يشوف، شتو ولا ما شتوش، بحال شي قط دخل من السرجم. بعدا غادي نتقل لكم الفيديو، شوف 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 شي. بعدا غادي يمشي تما زربه وغادي يقول شنو هادشي، زعما ما شفت حتى حاجة، شنو هادشي هذا؟ واحد الوليد دخل لك من هذاك السريجم وغادي يعوق امك، وهبط كيطلل من تحت السداري وما غادي يبان له والو. وهكاك هما عطاوها انذار باش يمشي بحالاتهم، واخا هكاك هو كيتحداهم قال لهم والله ما شفتكم، والله ما غادي نخرج من هاد الدار، فهمتي، انا كبير باغي، فهمتي، باغي نتعوق، هو بغى يتعوق. والجنون اي حقوا له واحد الامنية، بعدا ما غاديش يعوقوه نيشان، اي صيفطوه direct لل lobby صافي، ضربه بلا زقرقير. غادي يبقى يصور عاوتاني كدا. بدا هذه اللقطة اللي شفتوها الدراري، شفتوا ولا ما شفتوش؟ اش الدراري شوف راه اللقطة راه واضحة، ما تقوليش هذاك الشيء شي جن ولا تقول لي شي قط، بعدا راه جن، راه عندك الحق. بعدا غادي نزيدو الدراري هنا فين زاد ظلام الليل ديال بصح، هنا فين غادي تفاجئ، شفتوا ولا ما شفتوش الدراري؟ كا ولا ماكا، كا ولا ماكا. نعاودوا اللقطة، شوف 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 هذاك الشيء اللي كان متحط بلا خرج له كانسان واقف هكا. ونقول لكم مور هاد اللقطة شنو كتسناوني نقول لكم؟ زعما عاش الفولش من عالش، قتلوه صيفطوه للوبي نيشان صافي، قتلوه. شوف اللي عجبكم بحال هاد الفيديوهات كتبوها لي في التعليقات، غادي نخاطر براسي. والجنون الله يرحم الوالدين دوزوها لي هاد المرة، بغيتي نعس الدراري خليو لي like ونتشافوا في فيديو واحد اخر. لا لقيت les likes بزاف راه ما كاين غير فيديوهات واحد اخرين ديال الرعب. ولا عجبوكم كتبوها لي في التعليقات، و peace ليكم.